مسكينة، العينين جفت من الدمعة ما القلب حزينة، يبكي ويتنهد دخلاني هذا حمل رزينة، ربي يكتب له باش يكمل حياته يتيم، دمو على الخدينة يقرا في ياسين، يبكي على أمه الحنينة وأبوه اللي راح، كل ما يتذكرهم كل ما تزيد تكبر الأجراح، ما عادش لاقيهم لا في حزن ولا أفراح، شكون يذلو إذا راح، شكون يهزو إذا طاح، وينهم اللي البارح كانوا مالين عليه الدار، وينهم اللي كان ليهم يبوح لهم بالأسرار، وين اللي تبوس لها ساقية تنجيك من النار، اليوم الحلو مرار، اليوم هكا ربي اختار، هالزمان عزيزة هالصغلة وعز الناس، مهما الناس تواسي ما تحسش نفس الإحساس، وينهم اللي رباوك وين اللي يدلي تتباس، وينهم الوالدين العزاز، الله أكبر يا ناس، يتيم يتيم اسمي معنى الحياة، يتيم يتيم الدم العينين بكات، يتيم يتيم يتذكر في ذكريات، يرحم على الوالدين سمع دوايا وتفات، يتيم يتيم اسمي معنى الحياة، يتيم يتيم الدم العينين بكات، يتيم يتيم يتذكر في ذكريات، يرحم على الوالدين سمع دوايا وتفات، هاز النعش ويبكي ويعيط الله أكبر، لي كانوا محاذين وباتوا في نفس القبر، هذا حكم ربي يا بشر الموت أحضر، حفر القبور أحفر من دمعة ولا تمطر، وينهم اللي حبوك وينهم اللي تمنوا لك الخير، مهما تكبر ديما في عيناهم انت صغير، حطوك في القطن وهما باتوا على الحصير، اليوم يبكيك الغشير، وينهم لا ميرة ولا مير، شكون اللي في ضيقة أحوالك سائل عليك، شكون اللي في نومك تتعرى هو يغطيك، شكون اللي نحاها اللقمة من فمه يعطيك، وين اللي بروحها تفديك تدعيلك ربي يديك، وين اللي في مرضك في البر جابلك دواك، وين اللي تقوم الليل تدعيلك في كل سلات، وين اللي تحس بهمك إذا بكيت بكات، وين اللي فرحك غنات شمعة ضوايا وتفات، يتيم يتيم اشنيا معنى الحياة، يتيم يتيم الدم العينين بكات، يتيم يتيم يتذكر في ذكريات، يرحم على الوالدين شمعة ضوايا وتفات، يتيم يتيم اشنيا معنى الحياة. Thank you.
بقاش فيه والله شنو بيدق ذيب وما لا بقاش فيه اريح ريح ساعتي دابا دابا غنشعث والله شغل غنشعث اريح أني يا أخوي لو بغيتي تعيش في البلاد خاصك تكون بيت ماشي عشان داكشي اللي كاين مرحبا بك راه وين اللي كتكون فيها هشام دور لك شابي شكون اللي عرف كيما عاود لي كيفاش قصتك تاخويا واش مالك اخي تشاب تاكل باش تغطى الديوان وما عرفتش اش ندير عاش بعني كي قلت لك الديره قلت لي هي الديره ما غير فلوس صافي مش على حساب انا نوض عاد الدور ديال الساروش منكونش انا معاك هكا الدور ديال الساروش مش انا في البيت جيت تدخل ما نخرجش معاك ولا شي حاجه صافي الله يحفظك انا باش نخرج نضطر على راسي يلاه واش دابا السير وشي صافي هو جديد السلام عليكم
صباح هذا اخويا تحسس لنا بالمزيانة صح مو واكلين دابا ما نفطرو. شوف اخويا اللي درت انا معاه فما بغيتش نمشي ومشي شندير فكر في شي طريق اخويا انا معاك وغادي نفات طريقه صاحبي غادي في الشفره ابقى غادي نفات طريقه تصيفطنا للحبس خلاص نفكروا في شي بلان زوين اي نمشيو نتعلمو من نديرو شي حاجه الشفره ما خداماش اخويا اللي ما عندنا مولا بوك بحقك يعيش صح اخويا والله مشي لك مشي حاجه مهمه لا مشي